اوبو اعلنت عن موبايل جديد في الفئه السعريه الاقتصاديه العليا، وهو الاوبو اي 16 4G. الموبايل نزل بعض الاسواق العالميه، منها على سبيل المثال السوق الهندي. ان شاء الله في الفيديو ده اصدقاء هنعرف كل شيء حرفيا عن الموبايل، وهنعرف اذا كان فعلا يستحق الشراء ولا لا، وفي النهايه هتكلم عن السعر. بس الاول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للاوبو اي 16 4G، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي، وطبعا الواجهة الامامية مصنوعة من الازاز، والموبايل مقاوم لرذاذ الماء والغبار بتقييم IP 54، وسمك الموبايل 7.7 مللي، والوزن 188 جرام. والموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G مع تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحة الخارجية. والاوبو اي 16 4G بيدعم تقنية NFC في بعض الاسواق، يعني بعض الاسواق هتلاقي الموبايل فيه تقنية NFC، وبعض الاسواق هتلاقي الموبايل ما فيهوش تقنية NFC. ده غير ان الموبايل بيدعم خاصية اوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور. وبيدعم مدخل سماعات الاذن، وكمان الموبايل بيدعم بصمة الاصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية التعرف على الوجه فيس انلوك. والاوبو اي 16 بيجي باحدث نظام تشغيل اندرويد 14 مع واجهة كولور او اس 14، والوان الموبايل الازرق والبنفسجي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الاوبو اي 16 4G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل، وبتحكم على الاداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي امبير مع شاحن سريع بقوة 45 واط، هيشحن 50% في 30 دقيقة، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم الوقت طويل في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في الإنترنت أو في أي استخدام أنت عايزه. وهيساعد في أداء البطارية الكويس. دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة 6 نانومتر. أما مساحة تخزين الأوبو اي 16 4G، الموبايل بإصدارين. الإصدار الأول رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 256 جيجا بايت. والرامات بتزيد تلقائيا من خلال السوفت وير، هتاخد 8 هاردوير و8 سوفت وير. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحه الخارجيه. اما عن شاشه الاوبو اي 16 4G، بتكون من نوع الاي بي اس ال سي دي بحجم 6.6 بوصه بجوده الاتش دي بلس مع معدل تحديث 90 هرتز. هيفرق في سرعه الاستجابه للشاشه خاصه في الالعاب، وكثافة بكسلات 264 بكسل لكل بوصة. والشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا هتقدم أداء عادي لا يرتقي للجيد، مش هيكون أداء توب. يمكن اللي هيفرق في سرعة الشاشة نوعا ما معدل التحديث 90 هرتز، خاصة في الألعاب التقيلة زي بابجي أو كول اوف ديوتي أو فري فاير. مع الوقت على فكرة هتحس بتهنيج وهتحس بلاج، لأن الشاشة بالأرقام اقتصادية. نيجي بقى لأداء الموبايل. المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف، قديم ولا جديد؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا أصدقائي بيجي من شركة كوالكوم من سناب دراجون 680، ثمان النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر، والمعالج الرسومي أدرينو 610. المعالج رغم إنه قديم ولكن هيقدم أداء كويس في كل الاستخدامات، سواء في الألعاب الخفيفة أو حتى في الألعاب التقيلة. ولو أنت بتستخدم الموبايل في التصفحات في الإنترنت، الموبايل هيقدم لك أداء كويس مفيهوش أي مشاكل. على فكرة مع الوقت هتحس بتهنيج وهتحس بلاج، لأن أرقام الشاشة اقتصادية والمعالج جيد. فبالتالي لما يعدي سنة مثلا هتلاقي الموبايل بيهنج، كل ما تلعب عليه أكتر كل ما كان التهنيج بيزيد. والمعالج بيدي صورة كويسة. هيجي واحد هيقول لي المعالج داخله بالتصوير، هقول لك بكل بساطة يا صديقي العزيز، المعالج هو عقل الجهاز، هو الآمر الناهي في كل شيء حرفيا داخل الموبايل. نيجي بقى لكاميرات الاوبو اي 16 4G. واولا الكاميرا الاماميه، واللي بتكون بدقه 8 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2، وبتدعم الاتش دي ار والبانوراما وتصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي. الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي هتقدم اداء متواضع لا يرتقي للجد، مش هيكون اداء توب، هيكون اداء عادي جدا. اما الكاميرات الخلفيه بتكون ثنائيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، والكاميرا الثانيه بدقه 2 ميجا بكسل للعزل والبورتريه. طبعا الكاميرات الخلفيه بتدعم اوضاع الاتش دي ار والبانوراما والتصوير الليلي والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والالتقاط المتتابع ووضع اشاره الكاف، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي. الكاميرات الخلفية من أهم مميزات الموبايل، وهتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان. هتاخد صورة رايقة وواضحة وألوانها متناسقة جدا، ولكن يعيبها إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وده أمر عادي بالنسبة لفئة الموبايل السعرية. تعالوا بقى نعرف محتويات علبة الأوبو اي 16 4G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة،
وموجود راس الشاحن بقود 45 واط وكابل يو اس بي تايب سي وجراب لحماية الموبايل من الهبد والرزع ودبوس معدني لاستخراج شريحة الاتصال ودليل البدء السريع أو كتيب التعليمات وشهادة الضمان، مش بيكون موجود في العلبة سماعات الأذن. ده بالنسبة لمحتويات علبة الأوبو A16 4G. نيجي بقى للخلاصة واللي من خلالها هتعرف إذا كان الموبايل هيقدم قيمة مقابل سعر ولا لأ، يستحق الشراء ولا لأ. من الآخر كده يا صديقي العزيز، الأوبو A16 4G المعالج جيد ولكن الشاشة ضعيفة والكاميرات جيدة والكاميرا الأمامية ضعيفة وبطارية قوية هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات وشاحن سريع هيشحن في وقت قليل جدا. يعني في المجمل نقدر نقول الموبايل جيد بالنسبة للاستخدامات العادية. اما لو انت عايز الموبايل للالعاب التقيلة بالتحديد، ما انصحكش تشتري الاوبو A16 4G. دور على موبايل تاني في اي فئة سعرية تانية. كل ما هتعلى في الفئة السعرية كل ما كان الموبايل بيقدم اداء سريع مهما مر الوقت عليه. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الاوبو A16 4G. هقول السعر العالمي للموبايل بالدولار، وفي بعض البلدان العربية السعر المتوقع في بعض البلدان العربية. ولازم تعرفوا يا أصدقائي الأعزاء إن السعر قد يختلف بزيادة أو نقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. كل دولة وليها ظروفها الاقتصادية. سعر الموبايل بالنسبة لنسخة الرام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 220 دولار أمريكي، يعني بالمصري 10399 جنيه. والسعر بالسعودي 819 ريال وبالامارات 799 درهم. اما سعر الموبايل بالدينار الكويتي 65 دينار، والسعر في الجزائر 45543 دينار، والسعر بالدرهم المغربي 2317 درهم. اما سعر الموبايل بالاردني 145 دينار، والسعر في ليبيا 1214 دينار، والسعر بالشيكل الفلسطيني 1063. واخيرا سعر الموبايل بالدينار العراقي 288920 دينار. ده سعر الموبايل لنسخة الرام 8 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بالدولار الامريكي، والسعر المتوقع في بعض البلدان العربية. زي ما قلت لكم يا اصدقائي الاعزاء السعر قد يختلف بزياده او نقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.